أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، يا الله يا رحمن يا غفور يا رحيم. نستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، من سمعي وبصري وكلامي وفؤادي، يا الله يا رحمن يا غفور يا رحيم. نستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين. صلى الله على النبي محمد خير الورى، خاتم الرسل شافع الأنام، بدر التمام نور التجلى، وعلى آله وصحبه ذوي الهدى، وعلى آله وصحبه ذوي التقى. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ببركة صلواتنا على العدو فانصرنا، ببركة صلواتنا على العدو فانصرنا. نحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون لرضاء الله تعالى ورسوله، ثم إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح سيدي أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزول رحمة الله عليه، لهم أجمعين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله الملك جل جلاله القدوس جل جلاله السلام جل جلاله المؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله العزيز جل جلاله الجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله الخالق جل جلاله البارئ جل جلاله المصور جل جلاله الغفار جل جلاله القهار جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الخافض جل جلاله الرافع جل جلاله المعز
جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العليم جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله الواسع جل جلاله الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله الماجد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله التعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله الدافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أبرأ إليك من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك اللهم إني أتقرب إليك بالصلاة على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك سيد المرسلين صلى الله عليه وعليه أجمعين امتثالا لأمرك وتصديقا له ومحبته فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أهلا لذلك فتقبلنا مني بفضلك واجعلني من عبادك الصالحين ووفقني لقراءتها على الدوام بجاهه عندك وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم إني نويت بصلاتي على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومحبته فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك وإحسانك وأزل حجاب الغفلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين اللهم ذل شرفا على شرفه الذي أوليته وعزا على عزه الذي أعطيته ونورا على نوره الذي منه خلقته وعلي مقامه في مقامات المرسلين ودرجته في درجات النبيين وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على حقيقتها من غير تبديل ولا تغيير واغفر لي ما ارتكبته بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم إلهي بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عندك ومكانته لديك ومحبتك له ومحبته لك وبسر الذي بينك وبينه أسألك أن تصلي وتسلم عليه وعلى آله وصحبه وضاعف اللهم محبتي فيه وعرفني بحقه ورتبته ووفقني لاتباعه والقيام بآدابه وسنته واجمعني عليه ومتعني بريته وعسني بمكالمته وارفع عني العلائق والعوائق والوسائط والحجاب وشن سمعي معه بالذي ذي الخطاب وأيدي للتلقي منه وأيدي لخدمته واجعل صلواتي عليه نورا نائرا كاملا مكملا طاهرا مطهرا ماحيا كل ظلم وظلمة وشك وشرك وكفر وزور ووزر وذلهاسة
سبب للتمحيص والرقى لأنال بها على مقام الإخلاص والتخصيص حتى لا يبقى في ربانية لغيرك وحتى أصلح لحضرتك وأكون من أهل خصوصيتك مستمسكا بآدابه وسنته صلى الله عليه وسلم مستمدا من حضرته العالية في كل وقت وحين. يا الله يا نور يا حق يا مبين يا حق يا مبين يا حق يا مبين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظل يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتهينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. لله اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بما انطوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأرنا حوضه الأسفى واسقنا بكأسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إليه أنت يا رب بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب
لرسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعنا وببابك نقف فلا تردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مالنا وحقق بزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلى عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم آمين تذكر جيراني بذي السلام ماذا دمعا جرى من مهلة بدمي آمين تذكر جيراني بذي السلام ماذا دمعا جرى من مهلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كظيمتي وأومض البرق في ظلماء من عظمي أم هبت الريح من تلقاء كظيمتي وأومض البرق في ظلماء من عظمي فما لعينيك إن قلت ففهمتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي فما لعينيك إن قلت ففهمتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجمين منه ومضطرم أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجمين منه ومضطرمين لولا الهوى لم تريق دمعا على طللي ولا أرقت لذكر البان والعالم لولا الهوى لم تريق دمعا على
الطلل ولا أرقت لذكر الباني والعالمين. الحمد لله منشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. الحمد لله منشي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. آمين تذكر جيران بذي السلم ماذا دمعا جرى من مقلة بدمي. آمين تذكر جيران بذي السلم ماذا دمعا جرى من مقلة بدمي. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.